शेख सऊद शरैम साहब इमाम काबा हफ़िज़हुल्लाह के अंदाज़ में सूरतुल मुतफ़्फ़िफ़ीन पढ़ने लगे। ठीक है जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वैलुल लिल मुतफ़्फ़िफ़ीन। الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم बंद करना यार। इज़ा तुतला जी तवज्जो के साथ देखें, मद वरना ये छूट रहा है। इज़ा तुतला अलैहि आयातुना क़ाल असातीरुल अव्वलीन। अब इस पर गौर करें, थोड़ा सा आवाज़ का जो उतार चढ़ाव। इज़ा तुतला अलैहि आयातुना क़ाल असातीरुल अव्वलीन। कल्ला बल रान अला क़ुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून। कल्ला इन्नहुम अन रब्बिहिम यौमइज़िन लमहजूबून। ثم
إنهم لصال الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. صدق اللہ العظیم. اب آپ سماعت فرما لیں اسی سبق کو، اور جیسے عام نماز میں تراویح میں پڑھنے کا طریقہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ. أَلَا يَظُنُّ أُولَئِكَ أَنَّهُمْ مَبْعُوثُونَ لِيَوْمٍ عَظِيمٍ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصال الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. صدق الله العظيم.